السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير في احسن الاحوال يا ربي يا ربي. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ صبحتوا؟ كي داز نهاركم؟ خلاص هاد la vidéo يقدر غتشوفوا لي في العشية، الا قدرت تحط ليه في العشية، ما نقدرش يتحط راه غادي نحطو الغد ليه. شفتوني دابا هكا راه غير تقديت واحد شوية، بغيت ندير شي تصورات انا وامجد صافي، وتقديت غير واحد شوية، ما دايرة لا fond de teint لا حتى شي حاجة. اليوم ان شاء الله كمل شهرين بحال الله العظيم، تزاد في واحد رجب، فاش تزاد في العواشر. ايوا واليوم غادي يكمل شهرين، وانا معروفين عليا. المهم الناس ديال انستغرام راه عارفين بلا راه ماشي عارفين. المهم يلا غادي نبدا ندير ليه بحال دابا طلع في شهر، نكتب ليه شهر ونلبس ليه شي لبيسه، نكتب ليه واحد ولبس ليه شي لبيسه ونصورو مع ديك واحد، زعما راه كمل شهر طالع دابا في شهرين. ايوا هذا ما كان، دابا راه كمل شهرين طالع دابا ان شاء الله في 3 شهور غندير ليه جوج وغنلبسو لبيسه في الصفر. المهم راه غادي نوريها لكم، راه غتكونوا شفتوها في الاول ديال la vidéo. ايوا هذا ما كان يا اختي. دابا غادي نمشي نتصور معاه، نديرو انا وياه شي تصويرات وهذا ونصورو وندير شي تيك توك. ايوا غادي نمشي نرجع للناس. شوفوا راه اختكم باقيين عينيا منفوخين، راه كنت من الناس كي بديت تنبدل ليه وكلشي. ايوا دابا رجعت يرضع وغادي يرجع ينعس. ايوا هذا ما كان. المهم غير قلت نطلع عليكم وصافي. يا لاله بالمناسبة اليوم غادي نفطروا عند ماما، ما غاديش نفطروا هنايا، ما غاديش نفطر في الدار. داكشي علاش قلت ن profiter بحال هكا في الوقت باش نسربي انه نصوروا هاد الصباح، باش جوية ديك 3 بحال هكاك غندوز عند ماما باش يلاه نوجدوا الفطور. يلاه يلاه يلاه. المهم راه كلشي غادي نشاركو معكم. بالنسبة لي انا هذا النهار spécial spécial spécial، حيت هذا النهار هذا الاول ديال رمضان، وهذا النهار هذا بحال قلت العيد ميلاد ديال ولدي 23 فاش تزاد. كل 23 غنبدا يكمل شهر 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 حتى ان شاء الله الواحد في شهر واحد، 23 في شهر واحد غادي يكمل عام ان شاء الله يا ربي باذن الله يا ربي يا ربي. الله يخليه لينا يا ربي، نشوفوه في اعلى المراتب يا ربي يا ربي. نتوما الله يخلي لكم وليداتكم، الله يخلي لكم معز عندكم يا ربي يا ربي. اللي باغا الذرية الصالحة الله ياتيها في هاد العواشر هاد من حيث لا تحتسب، وغير صبري راه ما بعد الصبر فرج. ودابا ربي يدير شي تاويل ديال الخير وغيرزقك حتى انتي، ما يبقاش فيك الحال. داكشي غير ارزاق وداكشي. شوفوا نهار غادي توصل الوقيته راه نهار غادي تحملي، داكشي راه غير ارزاق ومكاتيب، وما تعرفي داك التاخر ديال الحمل شنو كاين غادي يطرا وشنو شنو شنو. داكشي علاش خليو ايمانكم قوي بالله، ربي ما كيدير حاجة الا وليها اسباب من موراها. voilà هذا ما كان. المهم بغيت غير باش ندعي معكم هاد الدعوات هادو في هاد الصباح هذا ديال رمضان. ايوا هذا ما كان. دابا غادي نمشي نوجد، خلاص وجدت كلشي، غير غادي نمشي نحط امجد محدو ناس نصورو نخطف ليه شي تصويرات. ايوا هذا ما كان. المهم بقاو معايا. تصويرات صافي، باغي يقولها صافي، كملنا التصويرات صافي، تصورنا صافي. شوفوا التقيه، شوفوا المعاناة ديال الامهات. الفقرة المؤلمة، الفقرة اللي كتسخفنا في رمضان حنايا، اللي هما الماعن. ايوا لالا غنغسل هادشي، واخا ما كثرنيش صراحة بزاف، ما كثرنيش بزاف، ولكن المهم تقاسمنا انا وماما الشغل. انا غادي نغسل الماعن وهي غادي تشطب. ايوا هذا ما كان. المهم نبدا نغسل الماعن.